السلام عليكم. إخواني، في هذا الدرس إن شاء الله سوف نتطرق على طريقة ربط حساب أو قناة يوتيوب بحساب جوجل أدسنس. هذه العملية تمكنك من تحقيق الدخل وجني أرباح الفيديوهات التي تعرضها على اليوتيوب. وأكيد هذه العملية تأتي بعد أن تمكن قناتك في اليوتيوب، وبعد أن تمكن تحقيق الدخل في القناة. آه، ومن بعد يمكنك أن تربط قناتك بالحساب جوجل أدسنس لتمكن لتستلم دفعات الربحية. أولا ادخل القناة التي تريد ربطها ال- ال- بالأدسنس، ثم نذهب إلى مدير الفيديو، ثم إعدادات القناة، ثم نضغط على تحقيق الدخل. وهنا العديد من الإرشادات التي التي آه، آه، تجيب عن أسئلتك. ومن هنا كيف أستلم دفعاتي، نضغط عليها. سوف تعطينا رابط الأدسنس الذي يمكننا عمل الحساب منه. نضغط على ربط حساب أدسنس، ثم نضغط على التالي، ثم نضغط على نعم. أستخدم الجيميل الذي عامل عليه القناة. وإذا أردت أن تستخدم حساب آخر، استخدم حساب آخر من هذا الخيار، استخدم حساب جوجل آخر. أنا سوف أستخدم العنوان جيميل الذي يدخل به على القناة. سوف سوف أعمل به حساب أدسنس. أضغط عليه. سوف يقول لك هنا حدد محتوى اللغة، لغة المحتوى. أنا سوف أحدد اللغة العربية، ثم متابعة. ومن هذه الصفحة سوف سوف تقدم آه، سوف تقدم العنوان، الهاتف، بياناتك الشخصية. أولا سوف أحدد البلد، أنا سوف أحدد بلد المغرب. نوع الحساب فرد أو نشاط تجاري. نشاط تجاري إذا كانت لديك شركة، سوف سوف تدخل هنا اسم الشركة وإلى ذلك. أنا سوف أقوم بفرد. هنا تكتب اسم المدفوع إليه، تكتب اسمك، ولا يجب الكذب على جوجل أدسنس، لأن إن كذبت في أحد الخيارات كاسمك أو العنوان أو الهاتف فلن تستلم دفعاتك. لازم أن تكتب اسمك الحقيقي الذي يوجد في بطاقة التعريف الشخصية. العنوان، تضع عنوان السكن مثلا. لكي يسهل الأمر، إن كانت لديك بطاقة شخصية ف ف ضع العنوان من بطاقة شخصية. مثلا أنا إقامة ريزيدونس. لكي يكون أكثر وضوحا أكتب العناوين بالماجيسكيل.
immeuble. الإقامة تكتب EMM كما في البطاقة الشخصية، وكل واحد على حسب بلدي. وهنا أضع المدينة والبلدة عفوا. مثلا أنا بمدينة الدار البيضاء. البلدة سوف أضع سيدي مومن. سأضع كازابلانكا. ثم سلاش، ثم المنطقة أو الحي. وهنا الرمز البريدي، كود بوستال. إذا أردت أن تعرف كود بوستال فهناك العديد من المواقع الذي يظهرون الرمز البريدي لبلادك أو لحيك. آه، آه، أو أو تأخذ كجواب أو رسالة أتت من البنك إلى والدك أو ولي أمرك أو أحد من العائلة لديه حساب في البنك. سوف تكون مكتوبة فيه الرمز البريدي الذي يحدد المنطقة، ولا يجب أن نخطئ في هذا الرمز البريدي الذي هو من خلاله سوف يرسلون إليك الدفعة لأقرب وكيل أو لأقرب بنك في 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 حيك. أنا سوف أضع مثلا أنا أقطن في المغرب، مدينة الدار البيضاء، الحي سيدي مومن. فهذا فرمز هذه البلدة هي 20,630. ثم نضع الهاتف الذي سوف يرسلون لك من خلاله كود تفعيل الحساب أو ويرسلون إليك من خلاله إشعارات. وإذا أحببت أن يرسلون إليك من خلال إشعارات، أنت تختار، إما يرسلون من خلال هاتفك الإشعارات أو من خلال الجيميل، حساب جيميل الذي لديك. لكن هنا الهاتف مهم لأنه سوف أفعل الحساب من بعد. هنا تفضيلات البريد الإلكتروني، اقتراحات مخصصة بشأن المساعدة والأداء ورسائل إخبارية ودعوات أبحاث السوق من جوجل وعروض خاصة ومعلومات عن منتجات جوجل وخدماتها الأخرى التي قد تهمني. اختار هذه. لا نريد أن نحدد أو شيء، سوف نختار جميع الخيارات بالضغط على الخيار الأعلى، ثم إرسال طلب الاشتراك. لكن قبل إرسال طلب الاشتراك لازم أن تراجعوا بياناتكم لكي لا تغيظوا، لأن هذه العملية لا يجب الغلط فيها. مغرب. ثم نضغط على الإرسال. ثم ترون فهم لوحدهم غيروا وجعلوها بلس 212 الرقم الأول في بلدي. وتأتينا
من بعد سوف اوتوماتيكيا سوف يرجعنا الى حسابنا في اليوتيوب، ويخبرنا بأن تم إرسال طلب اشتراك في أدسنس وهو قيد المراجعة الآن. ستتلقى رسالة إلكترونية بشأن حالة طلب في غضون أسبوع تقريبا، ولن لن تستغرق المدة أسبوع بكاملها. ف قد تستغرق، إذا إذا طولت سوف تستغرق 12 ساعة. اوكي. يوجد البعض عملوا حساب، ربطوا قناتهم بحساب جوجل ادسنس في 17 دقيقة 20 دقيقة. فعلى حسب حسب مراجعة الطلب، إن رجعوا بسرعة فسوف تستلم الموافقة بسرعة. وهنا أعزائي لقد انتهينا من هذا الشرح. إن عجبكم الشرح فلا تنسوا أن تضغطوا على جيم أو لايك على الفيديو، ولمزيد من الشروحات والفيديوهات اشتركوا في قناتي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.